النهارده هوريكم حاجة عمركم ما شفتوها لا في مصر ولا في العالم. وأنا بكتب فتاة الجيش المصرية كان في مشهد لازم أعمل فيه البطلة بتروح دكان النسيان وبتستبدل ذاكرتها بذاكرة فتاة الجيشة، فكان لازم أعمل أرفف متحركة بتنقي فيها الفوليومز اللي هتغير القصص اللي هتغير فيها ذاكرتها. ده ألهمني إن أنا أعمل ده في مطبخ، فلما جيت أعمله في مطبخ لقيت إن أنا ممكن أستعمله على 3 أدوار، بحيث إن أنا أجيب الحاجات مكونات المطبخ اللي بتشيل نص طن من المكونات في 8 أرفف بين 3 أدوار. ده معناه إنك أنت في 3 أدوار في فيلا ممكن تتعامل بستورج يونت بتاع مطبخ واحد. الكلام ده كله جوه جو من القديم والجديد، الشاشة المدورة والأرفف اللي بتتحرك وكلها توابل، ده جو من القديم والجديد.